لليوم الفكرة الجديدة التي سوف نتعلمها مع بعض، أسماء أوراق العمل سوف تظهر ضمن النموذج المبرمج لدينا. لنفترض أنه لدينا هذا النموذج وهذه هي برمجته. البرمجة الأولى تقول عندما يبدأ النموذج بالعمل سوف تبدأ الحلقة تذهب وتضيف في قائمة الليست بوك، تضيف اسم أوراق العمل، أوراق الشيت الأولى تضيف الاسم إلى الليست بوك، ثم الشيت الثانية، الشيت الثالثة، إلى أن ننتهي من جميع أوراق العمل الموجودة في هذا الملف. لأن هنا الMDR تقول أنني أعرف عدد أوراق العمل الموجودة. عندما يتفعل الملف ونطلب تنفيذ النموذج تظهر لنا أسماء أوراق العمل A والB والC. أما البرمجة الأخرى هي عندما نحن كمستخدمين نحدد السطر الثاني الذي هو B، ينتقل التحديد ويفتح ورقة B، وعندما نحدد السطر الثالث الذي هو C ينتقل التحديد من A إلى C، لأن البرمجة المكتوبة هنا تقول أن الليست بوك إذا كانت لا تساوي الناقص واحد، أي إذا كان التحديد هو للفارغ، فإذا يجب أن نذهب ونحدد أكتيف الورقة التي تتوافق مع ما تم تحديده بالليست إندكس. نحن حددنا الA، فإذا اذهب وفعل الورقة A. لنرى التنفيذ في هذا المثال كيف سوف يتم واقعيا. أننا عندما نطلب تنفيذ النموذج نلاحظ تم عمل هذه الأسطر، وعندما نحدد نلاحظ أن تحديد ينتقل إلى A إلى B إلى C. فإذا البرمجة الموجودة في هذا القسم هو خاص بالتحديد. عندما يتم النقر على الليست بوك يذهب ويحدد الورقة المتوافقة مع النص المحدد. والبرمجة الأولى إنها عندما يقلع النموذج يتم إضافة بيانات أو أسطر إلى الليست بوك، وهذه الأسطر هي عبارة عن أسماء أوراق العمل الموجودة في هذا الملف. البرمجة جميلة جدا. نحن الآن نستطيع أن نتحكم بأسماء أوراق العمل الموجودة في خلايا الإكسل لكي تظهر للمستخدم على أساس أنها من الفيجوال بيزك ضمن الجدول لتحديد الورقة التي نطلبها. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة.